بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنتكلم عن أجهزة إنذار الحريق وإزاي نوصل الجهاز ونجرب تجربة عملي قدام حضراتكم. الجهاز بيجي يتكون من 8 أماكن. الجهاز اللي عندي 8 زون و8 أماكن. هنا زون 1 2 3 4 5 6 7 8. دول ال8 أماكن، 8 زون اللي موجودين. وطبعا بيظهروا هنا اللمبة بتاعتهم لو في أي حالة حريق أو أي حاجة بيظهر هنا في خانة الفاير. ولو عندي مشكلة في التوصيلات هيظهر على طول في اللمبات دي. طبعا دي الكواشف بتاعت الحريق زي ما حضراتكم شايفين، وده الكاسر الزجاجي اللي في حالة ان لو الكاشف لسه ما تحسسش الدخان ولا شم ريحة الدخان، الكاسر اقدر استخدمه ادوس عليه يبتدي يديني صوت في الجهاز واعرف ان في حريق في المكان اللي هو بيحدده الكاسر. ده الجرس طبعا اللي بيعمل الصوت، اللي بيصدر الصوت. وهنا الجهاز بيتكون من بطاريتين، كل واحدة 12 فولت. كل واحدة من البطاريات دي 12 فولت، ومتوصلين طبعا على التوالي، يتوصلوا على التوالي عشان يدوا 24 فولت. طبعا احنا هنشغل دلوقتي الجهاز. قبل ما نشغل الجهاز هنا في مقاومات اللي هي بتبقى المقاومات اللي موجودة هنا، دي بتتركب في آخر كاشف عشان تقفل الدايرة، متبقاش الدايرة مفتوحة. وهنا الأسلاك بتاعة السوندر اللي هي الأجراس الصوت بيركب هنا. عندي سوندر 1 2. هنا طبعا زون 1 زون 2 طبعا قلنا عليهم خلاص. ولما نيجي نشغل الجهاز دلوقتي قدام حضراتكم هنشغل. هنا لمبة الباور اشتغلت، اصبح طالما نورت اخضر كده يبقى الباور سليم، الجهاز شغال سليم، مفيش اي مشكلة. الكواشف هنلاقيها بتنور نور بسيط، ممكن نشوفه كده، نحاول ان احنا نشوفه. اللمبة بتاعتها الفلاشر، تعمل فلاشر خفيف. وادي الكاسر الزجاجي بيديني اخضر سليم، توصيل تمام، كل حاجة ماشية تمام. هنحاول نجيب اي حاجة لحضراتكم عشان نجرب بيها. طبعا احنا بنحاول نعمل دخان دلوقتي قدام الكاشف. مجرد ما هو هيشم الدخانة هيبتدي على طول يصفر، يدي صفارة ويدي انذار ويدي في المكان اللي فيه. طبعا انا لازم اقرب الدخان.
خلاص كده انا رجعت كل حاجة زي ما كانت، مفيش اي مشكلة. وارجع الزون مكانها اللي هي الكاشف. كده اداني حريق على طول. دلوقتي انا لو عايز اجرب حاجة تانية كمان اللي هو الكسر الزجاجي، اجربه قدام حضراتكم. برجع تاني الباور سبلاي. انا شغلت السيستم، اشتغل السيستم مفيش اي مشكلة. واحنا جربنا خلاص الدخان وشوفنا اول ما اشتغل على طول اول ما شم ريحة الدخان. انا دلوقتي هجرب الكسر الزجاجي قدام حضراتكم. اول ما هضغط عليه شوف اللمبة بتاعته هتنور ازاي. نورت احمر. الصوت لغاية ما رجع الكاسر بتاعي، افكه واصلحه واشوف ارجعه مكانه تاني عشان ترجع الدايرة كما كانت. ده كان حاجة بسيطة، شرح بسيط لحضراتكم عن الجهاز والتوصيل وكده. دلوقتي هوري حضراتكم حاجة تانية، وهي ان انا لو عايز اعرف الكاشف بيشتغل ازاي. دلوقتي انا بيجي من الزون عندي، بيبقى طالع من الزون. طبعا كل كاشف مختلف عن التاني. انا لو عندي من الزون هنا في عندي ارقام في الكاشف، وطبعا كل حاجة موجودة في الكتالوج. يعني انت كل جهاز بيجي معاه كتالوجه بيشرح ايه الزون، ايه الحساسات او ايه هي الكواشف للدخان اللي بتمشي معاه وطريقة توصيل. دلوقتي ادي اللي جاي من السلك اللي هو الدخول الان، جاي من عندي من الجهاز اللي هي من الزون اللي هو ده. اوري حضراتكم بيجي من الزون من هنا، يطلع على طول لغاية ما يوصل معايا في الكاشف بتاع الدخان. بيخش عندي دخول اللي هو الان، يخش عندي اوصله على الان. طيب انا لو عايز اخرج لكاشف تاني اوصل تاني الكاشف اللي بعد منه، هاخد منه هنا طرف وهنا طرف تاني اللي هو الاوت. هاخد طرف مشترك وطرف اللي هو الاوت يخرج للزون اللي بعد منه، للكاشف اللي بعد منه. ويبقى انا كده ادينا فكرة بسيطة عن الكواشف والانذار بتاع الحريق، وشغلنا تجربة عملي قدام حضراتكم. وارجو ان يكون الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.